اللي كبس بزاف غنتابونا معاه. راه كطلع ليا شكون راه اللي كبس بزاف. الشيشه ما كيديري الشيشة وديري ليها، مالك جاتك شي حاجة غريبه؟ مالك تلقاي انت كضربي الجوانب كديريهم بالسبعه وجاية كتقولي الشيشه. مالو اختي راجل هي كيشيش في دارو، فين بغيتي يشيش؟ جايب شيشة اختي وجالس في دارو كيتفرج حدا مرتو كيشيش. بغيتي يشيش حدا امك ولا ياك ماشي سربايه انت في شي قهوة الشيشة بغيتيه يجي يشيش عندك؟ ويلي على الشيشة. مالو اختي هو الاول ولا الاخر؟ خلي السيد ياخذ راحته في دارو ويدير اللي بغا. راه هذا هو الغلط اللي كديروا العيالات. لا وانا ما يديرش معايا راجلي، وانا ما يديرش معايا، وانا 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 وانا. وانتي سيري راه هكا باش كيمشي يدير عليك الصاحبة، راه هكا باش كتجي وحده تديه لك. بالعكس بغيتي تشيش حبيبه اجي شيش في دارك، نصاوب له الشيشة ويجلس حدايا وكلمه زوينة وخليه يشيش في دارو. فين المشكل؟ تدخل صحي هذا. انت كتشوف اخويا، انت كتشوف الشيشة حلال حتى بابا كيديرها عادي، والله الا عادي يا اريج كلشي كيديرها. راه والله راه كديروا غلط كبير. راه ملي تكوني مع راجلك عمرك ديري له داكشي ديال عندك صحابك. الراجل كيبغي ديك المراة صحاب لك تبيني له راه كيما كتعرفي والو، راه كيما لا وحشومه حشومه، بقاي حشومه حشومه حشومه. تجي وحده تقول له حبيبه ودير لك ليه وتديه لك، وبقاي انت حبيبه في الكوزينة طيبي وترسي وتخدمي، بقاي وربي الولاد وهو كيهضر مع الصاحبة. نوضي جمعي ليا راسك، واللي بغاها راجلك ولقيتيه كيبغيها ديريها له في دارو. فهمتي ولا ما فهمتيش؟ عادي يدير كلشي، المهم حداك. داكشي اللي كنقول لهم وحق الله. انا نهار كيبغي يمشي حمزة يسهر كنمشي معاه انا، في كاين المشكل كنمشي معاه وكيسهر ونضحكوا وهذا، ونرجع مرتو. راجل مازال دري مازال صغير والسيد باغي يسهر بحالو بحال الدراري، نقول له لا وانا ما بغيتش نمشي، ومشي يسهر ليا تما بوحديتو، وانا كالحمقى جالسة في الدار. اش غادي يدير؟ الشيطان اختي كيحضر، والبنات ما فيهمش الثقة. والله لا خبشه بوحديتو، رجلي برجلي نرزقي كنحضر رزقي اللي كنمشي ميشي. انا مشي مشي فين ما مشينا انا وياه الزمن طويل. حمزة نسولك واش انت رزاوي ولا ودادي؟ لا هو ودادي، حتى انا وداديه عادي عادي. يلا وشوفوا تكبس تكبس دابا عوك خصني نوصل 100,000 تكبسه باش نطلعوا في l'explore. سمحوا لي واحد الدقيقة، وصلنا ل 23 K. دابا اللي كبس بزاف راه كيطلع. اجي انت حسنا بعدا غنتابونا معاك. ووفاء الحلو اللي كيكبس بزاف كطلع ليا بانه كبس. لا باريغو قلوبك قلوبك. يلا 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 يلا. علاش ما جاوبتيش صاريبول؟ علاش غادي نجاوبها مثلا؟ علاش غادي نجاوب وحده ماشي من ال niveau ديالي؟ انا عندي خلاف مع واحد السيدة اخرى وصلت ليها ال message وسدينا الموضوع. انت ما محلك من الاعراب طالعه وديري لي فيها الشفيفه العفيفة. عرفتي شنو هو مريضه بيا؟ تخيلوا معايا حاضياني مع من خدمت، فين غادا، فين جاية، اش كندير. ضروري تخشي راسها في اي حاجة ديالي. دابا انا هي تكون دابزه مع شي وحده نحشم انا نطلع في ستوريات ونهضر. الحاسة العباده ما غتابوناش معاك، الحاسة الكابا هذيك ما غتابوناش معاك. مالكم عباده، مالكم كتلحسوا البنادم، كتلحسوا في les abonnés. مالكي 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 على حالتك؟ جاي كي الكلبة. هو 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 هو. انا عندي مشكل مع واحد السيدة وصلت ليها ال message صافي سالينا سدينا الموضوع. مالكي جاية زعما كتجي عليها وهذا وهذا. اختي بنادم ما عندوش الكرامة نهائيا. انا اعوذ بالله من قوة، انا ما كنتملق لحتى شي وحده وما كنعبد حتى شي وحده، كنعبد الله سبحانه وتعالى اللي خلقني، وما كنلحس لحتى شي وحده الكابا. impossible حبيبه، مالي انا سميتي صاريبول باش نلحس لبنادم الكابا؟ كنتو صحابات راه ها نتوما، ها انتي قلتيها الصحابات. شكون اللي كيغدرك؟ عمر الدقة ما كتجيك من البعيد. دابا انت راه كتكوني مصاحبه مع شي وحده ياكي وحاضيه مع اللي بعيد، حتى كتجيك التصرفيقه من اللي قريب. عمرك تردي البال. شوف انا نعطيكم نصيحة من عندي، التجربة ديالي بزاف. انا عندي صحاباتي صراحة رجوله معايا دا، ولكن كانوا عندي شي صحاباتي اللي طعنوها فيا حتى الجدر. انا حاضيه مع البراني وهي حدايا تتحفر ليا، قد تتحفر، ولكن الحمد لله في الاخر طاحت فيها هي. نادى فاطمة نقدت امك. شعرك طوال، ممكن الوصفه؟ والله حبيبتي ما دايرة له شي وصفه. بالله الوصفة كبيده هي انني دايرة البروتين ياكو وما بقيتش كنصبغو صافي نهائيا. نهار حسيت بالدبانه ديال راسي كدير زز وانا نشد هاد الميشات هكايا غا هادو، عقلتو البنات؟ شديت هاد جوج ميشات هادو يقولوا لي الله يمسخك، وانا نمشي وندير لهم بات بات باتات، صبغتهم. وليت كنجمع هادو وكنشوف اللون داك الزعر واش كيجي مع وجهي، لقيت راسي صفريطه كنبان صفرة. حيدي عليا حيدي عليا حيدي عليا، غا بالصحة غا بالصحة غا بالصحه. شي داك اللون الصفر و خصك ضروري ديري الماكياج وضروري تقدي عاد شوية يبان فيك الضو. حيدي عليا داك اللون الصفر وداك اللون كيبان موسخ في الشعر. الكحل هو سيد اللوان، ما كيبينوش les taches في شعرك وكيبين الزغبه قوية وزوينه. الكحل هو ملك الالوان الصراحة ديالها. حيدي عليا داكشي. عرفتي فاش درتها انايا؟ كندير هكا في وجهي في المراية، قسما بالله البنات كيبان لي وجهي موسخ، كيبان لي وجهي موسخ، وكنغسلو وندير ال gommage وهذا. عرفتي عاد عرفت راه اللون اللي ما جاش معايا. ايوا قوليها نقولها لامك تينيت. يلا اجي انتي صافي اخويا، ما بغيناش نلعبو، كنلعبش مع الرجالة بنادم. نتوما هادو مالهم؟ عيط عيط قول رانا دا حاله. قربتو 100,000 تكبيسه، قربتو 100,000. واه. كتصوني قبيلة. يلا تكبس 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 تكبس. ندى حبي عطيني شي دكتور ولا دكتورة كدير تقشيره الوجه. تقشيره الوجه ما عرفتش، ما عنديش فكرة. صوت الشيشة، راه بابا كاين عندنا هنا في القهوة كيشيش. صوت الشيشة، صوت الشيشة زعما شي حاجة اللي الشيشة راه راجلي جالس كيشيش. اويليك ما سحب لكم انا مزوجه بمراه. شتشي ما عرفتش. لا شي حاجة تفرقعات ياك ماشي بوطه. وتفرقع حنا مالنا اللي بغى يتفرقع. لا واش حسيتي بالتفرقيعه؟ سمعتو البنات ولا ما سمعتوش؟ راه سمعناها كلشي سمعها. واللي بغى يموت يموت. واش سمعتو؟ حمزة شي حاجة تفرقعات. اي والله يعاونهم حنا مالنا. والمدفع بومبيه حنايا. علاش المدفع؟ عيطوا لهم على البومبيه. يا ربي السلامة. نوض نشوفوا شنو واقع. انا بومبيه انا نوض. اللي بغى يتفرقع اللي بغى يموت. راد ما حش واقع كاع. المدفع بالسحور. المدفع ما عمرو تدفع 10 ايام دابا في رمضان، عمر المدفع عمرو تدفع، ما عمرو سمعتو. لا كتكوني مغيبه ناعسه. لا حمزة شحال من مرة كنبقى حتى 3:30 4 الصباح وما كيتدفعش. والله البنات لا كيكون. وانا ديما ارحب بديك قراءة. شنو هو هادشي هذا عاوتاني؟ ولا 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 عيط له ولد خالته ساكن حد، قول له شاد هادشي عاوتاني. شاد هادشي؟ قلت لك شي حاجة تفرقعات، حيت المدفع ما كيتدفعش عندنا هنايا والله ما كيضربش، حنا كنقولوا هكا. عور نضافك رجعوا. لا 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 راه المدفع ما شي حاجة درت بوع. المهم غادي نشوفو نشوفوش. ارحب بداك الماء سمعتو؟ يلا وصلوني 100,000 تكبيسه البنات. ودابا حق راه هادي. برافو برافو وصلنا ليها. زيدوا زيدوا، ما بقى والو ما بقى والو ما بقى. ولا حتى صوت لا ماشي صوت القرطاس، لا قالت لك نوض شوف شنو واقع. برافو وصلنا ل 100,000 تكبيسه. لا الصوت ديال شي حاجة سمعتي انتم سمعتوها ياك البنات؟ درتو بحال شي بوطه، سمعت داكشي بحال ماشي حتى صوت الرعد ولا النفار ولا لا النفار كيدوز غير كيدير باط باط. هادي راه سمعت بوع بحال البوطه، اي بحال البوطه. والله الا قالت لك نوض شوفي حمزة شنو. حمزة من قبل كنقول لك عطاني هادي. حمزة خدام على البومبيه. واقيلا شي بوطه الله يحفظ. ويلي جالس جالس ربي الفلالس. قول انت داخل بسميه، كنت غنسبك اخويا. الساعة انت داخل جالس جالس، وربي الفلالس مع راساتك اخويا ربي. حتى انا سمعتها. البنات، شكون اللي ساكنة في la Gironde وسمعاتها؟ 1300 كاملين غادي يوليو ساكنين في la Gironde دابا. لا بلاتي البنات، شكون اللي ساكنة في la Gironde وسمعاتها؟ هذاك الصوت ديال la marine جدا. حنا la marine. انا نتوما ساكنين في la Gironde؟ سمعت الشيشه.